سعيدة يلتقي في هذا لمهدتنا بجنود تونس البواسل الذين يبذلون الغالي والنادي حماية هذا الوطن، يتعبون حين نرتاح ويسهرون حين ننام. جنودنا البواسل نحييكم، نشد على أيديكم، نبوس الأرض تحت أرجلكم ونقول نفديكم. لا بد أن نتذكر الشهداء، كل الشهداء، شهداء المؤسسة العسكرية والأمنية، شهداء الوطن وشهداء فلسطين الذين فيهم من سقط بالأمس برصاص الاحتلال. بهذه المناسبة نترحم على أرواحهم ونقف دقيقة صمت. We're gonna make it.
احتضان